واحدة يا عم حلاوة بتخون جوزها مع اتنين يا عم حلاوة. يا جدع. بتخون جوزها مع اتنين. تسمع انت يا عم حلاوة؟ وحكاياتك دي تاني؟ لا حكايات حلوة والله يا حلاوة، ما بتضحكك كل مرة. تنكر ياض ان انت بتضحك ياض من الحكاوي دي؟ لا بأمانة حلو. طب اسمعك ولا اخد بعضي وامشي؟ لا اتكلم. واحدة يا عم حلاوة معاشقة اتنين على جوزها، بتخونهم مع جوزها. المهم اول واحد جه ولسه بتاع مش عارف ايه، راح الباب مخبط، قالت له جوزي. قال لها طب اروح فين دلوقتي؟ وبهدومه عريان يا عم حلاوة. قالت له اطلع فوق الدولاب. راح جاي طالع فوق الدولاب. جه داخل عشيقها التاني ولسه بيظبط وبتاع والدنيا جميله. قالت له جوزي جه. طب اعمل ايه؟ قالت له انزل تحت السرير بسرعه. راح جاي نازل تحت السرير يا عم حلاوه. وبعدين المهم جوزها الحقيقي بقى اللي دخل دوت. المهم الرؤيه شديده شويه على جوزها يا عم حلاوه. اول ما دخل قالت له انت ايه جاي ايدك فاضيه كده؟ عايزين ناكل. قال لها اللي فوق يبعت. قالت له عايزين مصاريف للبيت. قال لها اللي فوق يبعت. قالت له عايزه فلوس اجيب مساحيق عشان خاطر الغسيل. قال لها اللي فوق يبعت. اللي قاعد فوق الدولاب راح طالع له باصص له كده، قال له ايه يا عم اللي فوق يبعت واللي تحت ده ايه؟ واللي تحت ده مش هيبعت حاجه. حلوه ايه كده يا عم حلاوه. خد شطه يا ابن